سلام بنات، منى تكون لاباس عليكم. اليوم كيما شفتوا في العنوان اختاريت ندير لكم اون فيديو فافوري سورتو دابا الاخر ديال الشهر. قلت نوريكم لي برودوي اللي عجبني نستعملهم بزاف هذا الشهر هذا. دونك الا كانت هاد لا فيديو كتهمكم بقاو معايا. قبل ما نبدا نقول لكم ما تنساوش تابوناو الا كنتو جداد. انا سميتي زينب وكندير دي فيديو اللي كنبارطاجي فيهم شويه من كل شيء. الا عجبتكم القناه ديالي ما تنساوش تابوناو وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كاع الجديد، وخليو لي بزاف ديال لي لايك والتعليقات، هادشي كيشجعني باش ندير دي فيديو اكثر. ودابا نخليكم على الفيديو. اول حاجه نبدا بها هي هاد لاباليت هادي ديال هدى بيوتي اللي يلاه شريتها داك الشهر. وكيف العاده اشاك فوا كنشري شي باليت جديده كنبقى حاقره عليها غير هي كنماكي بها بزاف باش كنتيستيها وكنشوف لا كاليتي ديالها كيفاش دايره. جو لي با مال تيستي، جي تيستي لي مات لي زيريزي. واحد الحاجه سمحوا لي على الضفار جو سوي فريمون ديزولي، بداو كيتقشروا، جافي با او لو طون انني نحيدهم قبل ما نفيلمي. دونك كيما قلت لكم جايه دايره بحال هكا. لو باكاجينغ صراحه هو الحاجه الوحيده اللي ما عجبتنيش فيها، حيتاش اي ني با دو كاليتي. هذه هي ديال البلاستيك، جاتوندي زعما شي حاجه حسن بور لو بري، حيتاش هذه دايره واقيلا 65 اورو 64 فاصله شي حاجه. دونك جايه 65 اورو. لا كاليتي دي فار rien à dire، مي صراحه بوغ لو باكاجينغ جوغي بريفير انهم يديروا شي حاجه اكثر حسن. اصلا وصلني واحد لو فار هنايا مهرس حيتاش كومونديتها سور انترنت، وفاش رجعت قريت لي زافي لقيت ان بزاف الناس وصلاتهم مهرسه. سي سور اكوز هذا ما صحيح صراحه، ما كيحميش لي فار بزاف. هذه ما نقدرش نسافر بها حيتاش غادي بيان سور غادي نخاف عليها لا تمشي توقع عليها شي حاجه. سينون الحاجه اللي غنقول لكم على لي فار سو سون دي فار اللي في الخدمه ديالهم ماشي ساهلين، ماشي بحال تو فيس كتحس بهم كريمو دغيا كيتخدموا دغيا كيدمجوا. مي هادو الصراحه خاص تكون ديجا عندك شويه مع المكياج باش تقدر تخدم بها، سينو غادي دير دي باتش سور لي زيو. اما بالنسبه لهاد لي فار هادو ما كيتهزوش كاع بلي بانسو، الا حاولتوا تهزوهم بالبانسو ما غيهزوا لكم والو، هما كيتهزوا بالصبع وكيتحطوا بالصبع سور لي زيو. غادي ندير لكم كلكو سواتش. باغ اكزومبل ندير لكم ان سواتش لهاد لو روج هذا، لو بلان، و نسواتش لكم شي واحد من هادو اللي هكذا. هانتوما شوفوا لا بيغمونطاسيون. باغ كونطخ بوغ لي فار مات اول مره نطيح شي تكستور بحال هكا، وفاش كتجي تصواتشي لا كولور كتحس بلو فار ناشف ماشي كريمو. مي واخا هكاك صراحه اي سون بيغمونطي. ندير لكم سواتش لهاد لو نوار هذا. ها نتوما شوفوا كيفاش دايره. صراحه هذه سيت اون باليت اللي لاحظتوا فيها الثمن تستاهل بارابور الكاليتي ابار لو باكاجين. مي الصراحه لا كاليتي دي فار تستاهل. الا كنتو اون فان دو ماكياج هذه ضروري خاصها تكون عندكم في لا كوليكسيون. بالنسبه للبنات اللي يقدروا يبغيو يشريوها راها كاينه في يان دوان في موروكو مول. باليت واحده اخرى واللي فريمون تصدمت من لا كاليتي ديالها، في هاد المره بثمن رخيص، هي هاد لاباليت هذه ديال كيكو اللي جايه دايره بحال هكا. ديجا درت لكم بها ان توتوريال. انا هادي في لي كولور ديالها فكرتني بزاف لا نيكي 3. غادي ندير لكم دي سواتش. ها نتوما شوفوا سميتو هادو باغ كونطخ سو سون دي فار كريمو كيتخدموا دغيا، يعني المبتدئات با دو بروبليم. انا فين سواتشيتهم لكم. هادي صراحه ننصح بها البنات اللي يلاه باغيين يبداو يتعلموا هكا يحطوا دي زاي شادو فوق عينيهم. نصحهم بهادي، راه عندهم بزاف ديال لي طونط. عندهم هادي اللي في لي طون روزي، عندهم وحده في دوك لي طون اورانجي اللي سون طوندونس هاد العام، وعندهم وحده نيود وحده في لي طون غري. دونك فوالا بور سيت باليت. واحد لو برودوي تا هو اللي قلت امبوسيبل ما ندخلوش في لي فافوري، واخا صراحه يلاه واقيلا شي سيمانه ولا جوج باش وصلني. مي منين وصلني وانا كنستعملو غير هو تالمون عجبني. سي ان برونزور ديال استي لودور اللي كيجي داير بحال هكا، و كيجي هنايا فيه ان بانسو بحال هكا،
هو داير بحال هكا. الصراحه هاد لو برودوي هذا يستاهل بزاف الثمن ديالو، حيتاش بارابور الكونتيتي فيه 21 غرام، سي بريسك لو دوبل ديال كاع دوك لي برونزور الكبار اللي عندي. يستاهل الثمن هذا. الا شريتيه غادي يبقى معاك حياه كامله، اون بليس دو سا il s'estompe très très bien sur la peau، ما كيخليش دي باش فاسيل استومبي. تقدروا تخدموا غير بهاد البانسو هذا اللي معاه، كيتخدم مزيان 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 مزيان. واللي عجبني فيه ما فيش دي سوطان اورانجي بزاف، ما كيبانش داكشي الليموني فاش كتخدم بيه. دونك فريمون سيتي ان كو دو كار منين وصلني وانا كنستعملو غير هو. نبقاو في لي برودوي تان، وهاد المره غنوريكم هاد الهايلايت ديال ايف روشي اللي بالنسبه للبنات اللي بحالي ما كيعجبهمش الاضاءه بزاف غادي يعجبكم هذا، حيتاش لا لومينوزيتي ديالو خفيفه ديال كل نهار. قالوا لي شي بنات بلي فاش بلي ديجا مجربينه ولكن جاهم خفيف، راه جوستومون هادشي انا اللي عجبني فيه، انه ماشي دوك لي هايلايت اللي كيجيو قويين ويصلحوا غير المناسبات. هذا فريمون تقدر ديرو كل نهار سون اوكان بروبليم. هانتوما كتشوفوا الاضاءه ديالو خفيفه، والثمن ديالو صراحه مناسب. راكم عارفين لي برودوي ايف روشي ديما الاثمنه عندهم في المتناول. قلت ما يمكنش ندير هاد لا فيديو فافوري بلا ما نوريكم هاد لابودغ. ديجا شفتوها في لي توتوريال وفي ان فلوق جربتها معكم اون ديريكت، ما رجعتش قلت لكم كيفاش جاتني. هذه صراحه اول بودغ اللي فاش نديرها ما يبريش وجهي وما يبريش الفون دو تان ديالي، حتى جيت نحيدو في الليل فريمون. سورتو هنايا في هاد لاصون هادي ما تكونوا لي لا شريطات لا حتى شي حاجه. الماتيفي دون مانيير خطيره خطيره خطيره. الحاجه الوحيده اللي ما عجبتنيش فيها هي الباكاجينغ. خاصك اشاك فوا كو كنتهير هنايا الغطايه ديالها فيها شي خويه باش تبقى تخوي فيها وتاخذ لا بودر. مي هنايا خاصك تخوي فوق شي حاجه وعاد تهز بالبيوتي بلندر، دونك سي ان بو شيون في لابليكاسيون. مي لا كاليتي د لا بودر صراحه غيان ادير. انا بشحال هادي كنت كنستعمل بزاف لي برودوي د كيكو فاش يلاه بديت نماكيي، مي قلبت عليهم واحد شي شويه. مي فاش جربت لي نوفوتي ديالهم فريمون عجبوني با مال دو برودوي صراحه. با فورسيمون تلقاو لا كاليتي في الغلا، كاينين منتجات رخاص وحتى هما لا كاليتي ديالهم زوينه. بالنسبه للعينين عندي هاد الماسكارا هذا ديال لوريال فولوم مليون دو سيل فاتال اللي واعر بزاف. هو هذا اللي دايره دابا كما كتشوفوا فريمون كي سيباري لي سيل وكيطولهم كيفرقوا مزيان. il ne fait pas de paquet. واعر بزاف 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 بزاف. لابروس ديالو جاي داير بحال هكا. فاش شفت عليه بزاف لي ريفيو الناس اللي مجربين دايرين ديال بينيفيت كيقول لك كو سي لو ميم روندو. هذا انا ما عمرني ما جربته الصراحه، مي شفت دي فيديو فريمون كيعطي واحد النتيجه بحالو. دونك انا اصلا في الماسكارا ما كيعجبنيش نغلى بزاف صراحه، حيت كاين بزاف د الماسكارات في السوبر مارشي اللي الكاليتي ديالهم زوينه. دونك نصحكم ان في الماسكارا صراحه بلا ما تغلاو كاينين منتجات زوينين في السوبر مارشي، وهذا باغمي لي ميور ماسكارا اللي جربت. وجاني كيشبه شويه حتى لداك ديور شو اللي عندي، حتى هو كيشبه ليه في لو روندو هذا الصراحه. بقاو لي جوج منتجات المكياج هما بوغ لي ليف في لي كولور فونسي. هذا كنت كنديرو بزاف البنات اللي متبعيني في لي فلوغ في لي فيديو، كنت ديما كنقول لهم راني دايره هاد لا كولور هادي سور مي ليف. هذا ديال كيكو فيه نص هنايا مات، وهذا بحال كلوس كديروا لا بغيتي ان روندو بريون. لابليكاتور جاي يدير بحال هكا، ولابليكاتور صراحه كيسهل العمليه ديال لابليكاسيون، كيشد مزيان كيلصق سور لا ليف فريمون بحال دايره الكولا. ولا كولور جايه دايره بحال هكا. والمنتج الاخر هو هذا سيفورا اللي كنت دوزتو في لا كوموند فاش جيت نشري لا باليت هدى بيوتي. هذا النمره 02 صراحه هاد لي روج على ليفغ ديال سيفورا غيان ادير، راه كلشي كيهضر عليهم واعرين بزاف. وهذا النيود هذا واعر، هذا سي لو كلاسيك بيج جو بونس. هذا 02 كلاسيك بيج وكيجي فريمون تري تري ناتوريل سور لي ليفر. في لي بارفان هاد الشهر شوفوا هاد شحال زوينه هاد القرعه هادي. كانوا داك العام كانوا دي
اون بروموسيون في سيفورا، وكنت دوزت واحد الكوموند وصيفطوا لي 3 ديال لي مينياتور هادي وجوج اخرين. وهاد الشهر هذا هزيت هادي قلت راه علاش لا من نجربهاش. زوينه بزاف وواحد فيها واحد الريحه د النقاوه او ميم طون سكري واعره بزاف صراحه. الى ترو كتجيني ريحه مثيره، الى ترو سكسي او ميم طون انثويه بزاف. ما عرفتش كيفاش نوصفها لكم. فيها داك لو كوتي د النقاوه، واحد لو كوتي ديال كيخرج الانثويه. سمح لي على الطريقه باش كنوصف الروائح، مي فريمون زوينه بزاف. البنات اللي ديجا شامينو قولوا لي نتوما واش عجبكم او لا. مي فريمون انا عجبني. جو بونس الا طاحت عندي لوكازيون انني نشري هذا لو بارفان غادي نشريه. زعما لا كانت عندي هكا شي صوم ما عندي ما نشري بها اخر، غنشري بها بارفان. اما بالنسبه لي سوا كانوا عندي جوج ديال المفضلات هذا الشهر. كان عندي هذا لو شامبوان سيك اللي اول مره استعمل شي شامبوان سيك، وفاش استعملت هذا عجبني بزاف. هذا ديال كلوران، استعملته با مال دو فوا، فريمون كيعتق. هذا غير بوغ ديباني، ما كيغومبلاسيش ما كيغومبلاسيش الخدمه ديال الشامبوان ديال بصح. مي ديال بصح ما كيغومبلاسيش الخدمه ديال الشامبوان، مي كيعتق صراحه في الايامات اللي كيكون هكا جاتك شي خرجه على غفله وخاصك دغيا ديباني عندك لي غاسين مزيتين. هذا مزيان. او سي ان برودوي اللي تقدروا، انا كيجيني فيه بحال ريحه النعناع. ما عرفتش هاد لوغتي هذا شنو هو، مي انا جاني فيه بحال ريحه منعشه بحال النعناع. كلوغان راه تقدروا تلقاوه في كاع لي بارافارماسي، اصلا معروف. اصلا من بعد فاش مشيت قلبت في سور يوتيوب لقيت ان بزاف كيشكروا هاد لا مارك ديال لي شامبوان سيك سور يوتيوب. اخر منتج بوغ لي سوان هو لو جيل نيتوايون ديال ايف روشي بلا كاموميل اللي ريحته زوينه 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 زوينه. جو بونس هذا احسن ريحه في شي جيل نيتوايون استعملتها حتى لدابا، وكيخص منه قطيره كيرهوي، كنحس به كينقي الوجه مزيان. كنصحكم انكم تجربوه. انا فريمون عجبني بزاف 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 بزاف. البنات اللي مجربينو نتوما قولوا لي كيف جاكم في لي كومونتير. صافي البنات هادشي اللي كان بوغ لي فافوري ديالي هاد الشهر. نتمنى تكون عجباتكم لا فيديو. انا غنقول لكم تهلاو في راسكم بزاف. نتلاقاو ان شاء الله فيديو جايه اللي واقيلا غادي تكون ان فلوغ. باي باي.